وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا، مهمة رقم 8. Let's go. اللعبة صراحة فنانة للحين، وأنا وايد فيديوهات قاعد أنزل حقها تقريبا وايد. Well, no point in turning back now. Not that that was ever an option. Yeah. Time for some payback. يلا يا شباب، دقم دق. All right. Just you wait, you big bastard. I'll drag you all the way down here. بس غريب كيف خلوا character نفس This is bad. في صراحة أنا أشوف أحلى اللعب فيه من منو؟ من نيرو. تعال يا نيرو. أظني بياسين يصير فوق أصلاً الحين. في حد؟ طاحون. هلا بالعيال. اوكي. تعال. تعال خلنا نعطيك الحنان. Thank you. حتى نيرو فنان. حتى نيرو Never فنان. stood a chance. على فكرة ال gameplay ماله حلو. كابكم يبون يرجعون مرة ثانية للحياة. ما ما كسر زبالة يا روم. يبون يرجعون مرة ثانية للحياة باللعبة هاي. أحس يمكن آخر كم سنة عايشين على ستريت فايتر بس. سووا شيء حلو في اللعبة هاي. وين لازم أصير أنا؟ آخر الدنيا. Guess that's my ride. أها. أوكي هني. أنا على طول بدخل لابا حبيبي. أوكي الحين فهمت. طافني ما في غيره، شو غير فيه؟ هذا لفت، شياطين، هذا اللي بمصعد مال شياطين. ما في شيء بيطيح علي. زين. ماني سويت كمان upgrade والله. انت من اعطيك ثلاث طلقات. الحين تفلسف. لا لا الحين تفلسف، تكلم الحين. يقول هالشغلات ما اعرف فيها. Transport blood gather human. اوكي هني يودون الدم اللي يجمعونه من تحت. يقول لي من تدخل ما في رده. يا عمي بنعيد التسييفر. يبى يصير فوق عن طريق الدم اللي يطلع فوق ولا كيف؟ ايوه بالضبط، بيطلع مع الدم. ول عليه. وين بيتم؟ عليه نفس والله. Blood all over me. Better get a shower. Out of the way! تعال تعال تعال، أنا شفتك من بعيد، تعال. ما نطوف فلوس. الفلوس هاي ما يمزح وياها. زين عندي مخزن انا اشوف فلوس هني وايد. شكلها بنندق على عيننا دق يباله بقرد محترم. كان في وايد فلوس. شو؟ بعد في طيحه يعني في عدم. Still falling? تعال. اقول لك تعال. تعال. خلينا نذبح الصغاريو. ما سويت level والله، وصلت لقوتي اكثر من اللازم. بعد في غير اكيد. توي فاتح double jump. Here comes the money. تعال يا حبيبي. فلوس money. All right. Going down is the only way, huh? HP. اظني full اصلا. ما تشوف فلوس السالفة. قول بعد هاي بتجيب سيارته هني. انا بعترض بشدة اذا جبت سيارته هني صراحة. اوب. بافو مت التيس. خلينا نعبي السلاح. اعطيه وحده. مولعه بديك. تعال. ها بس بي احس انك تستاهل يا اخي. بس لاني انضربت شوي يمكن. Again. بعد. Where's he gonna take me now? ايه، خاربة خاربة. كل هذا ندور على دانتي نحن. وين دانتي؟ اوب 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 اوب. الحين هاي ما حد. شكله بنسوي موضوع السكيلات هني. ايه خلينا نزيد سكيلات شوي، دام ان عندنا هذا معناه بنندق شوي، بنحتاجه. وعندي وايد 18,000 وانا already رافع وايد. خلنا نعطيه هذا 15,000، ما بيتم لنا فلوس حقين هاي. 3 انسى زمانك. Yep خلنا نروح الحين. Well, well. Haven't had enough yet. Get out of my sight! Be gone! ما ينسحبون ها؟ هي طايحة روم اسحبها. تعال. وراي. Out of the way! Right there! خلنا نولعها شوي. طلعت برا انا، شو السالفة؟ كان المفروض اطلع برا؟ Right there! تعالوا خلنا نولعها. خلنا نولعها زيادة اليوم. ما في HP. خسرت ال combo مالي. Get out of my sight! ابى ادقه شوي، دقه محترمه. دقيقه. ما اروم اسحب الفوق هذا. وسخ. اذا اذا انا ساير حق هاللي فوق اللي شفته في اول اللعبة، احس اني بندق على عيني. زين وين اسير؟ يمين يسار؟ خلنا نسير هنا. اشوف درجة انا هنا، دري ولا؟ ايوه نفس الشيء، نفس المصاخة، مصعد الدم ما له داعي. زين الحين هاي اللي هني يداومون، من يجيب لهم اكل هالسوالف؟ تبعيد. There are no express elevators. Someone's a lousy architect. كنت محتاج مرة ما قصد خط الدم هذا. زين بعد في ناس هني؟ كورس اكيد لازم اسال. Out of my way, Wit. Get out of my sight! تعال. تعال. بعد مكان يسعيد نفسه ولا كيف؟ okay هو عمليا وايد يعني المكان مرتفع وايد، فاكيد يعني يعيد نفسه لين نطلع فوق، بس شوي نسخوها يعني، اعطونا درب مختصر لفت واحد شيء. في ليتات، اهم شيء انه في ليتات يعني. وايد فوق جيت ولا شو؟ ايه طب شيء وايد فوق. انا كان مفروض اسير لهذا ال platform اظني. اشوف اتصور المفروض اسير هنا، ما في مكان ثاني. اخس ما داني هاي، تذكرونهم؟ لما يتساعد يا محرم. هل تعيد دائما نفس الطريقة؟ يعني بتقنعوني ان هاي الحين يوم يصيرون فوق نفس الشيء يسوون كل مرة؟ يعلقون فيها 17 مرة، عندهم درب ثاني. ليش ما ناخذ مصعد الخدمات مالهم؟ نفتك. اكيد عندهم مصعد خدمات شيء كان. بالغلط ركبت اظني. المكان مش مفروض اعيشه. ايوه هو هني. Okay، ثم راسلنا اخر. Okay، في درب فوق. I'm sorry. لا لا تعقني، لا تعقني، لا تعقني، لا تعقني. كمل لك. دايرة حلقة طولة 17 ساعة. ثبت هذا الشيء بس الكريه اللي ما له داعي، اللي المفروض ما يحطونه في اللعبة. فلوس. Here comes the money. أظني عرفت لهم خلاص. عاد في حياة المصاعدة هاي. هاي شرير هذا متفيق كل مرة كيف ينزل؟ درب طويل من فوق لين تحت. Good. Finally made it. Oh. Now, أخيرا. About that payback. A phone here? Does it still work? تليفون؟ What the? Okay، في المدينة فهمت، بس هني؟ So, think you can make it all the way here? Duh. Who do you think you're talking to? رقد هذا. يخسي. يخسي. والله يخسي. والله انها بطل عيال. صراحة بطلة صراحة. صراحة مش طبيعية. يلا مستعدين ندق؟ Yo, you just here to window shop? ما عندي حتى فلوس. شو قاعد اسوي هني؟ غالية مستوية هاي. تحية ايام الرخص. واحد ما يريد يشتري عند شيء. اقل عن الجمعية عندي. هلا اروح. ها شو هني الدرب؟ ما ادري والله وين الدرب، بس شفت فوق يعني هذا الدرب انا احس. Sorry. Out of the way! Be gone! تعال تعال تعال. اوه اصلا هذا الدرب. Okay. حسب اني بطيح انا من الصبح. الحين الزعيم اكثر ناس عنده هني فوق. Think it's good to be king, huh? Not for much longer. نبغى نحن لازم نكسر من الصبح. Hey douchebag. Hey. Miss me? ردينا له. Where's Dante? No body? No dried up Dante jerky? Nothing? You've come here to die. He talks. You're Ethan, huh? I bet your parents didn't like you much, because your name sucks. I am without a name. I am power. Absolute. Well, no name. I'll be sure to put that on your tombstone. You will suffer and die. أول ما جينا والله عنا الآن. I'll show you dead weight. You would so readily throw away your life, child. Right there! You're nothing but a maggot. سويت له جوك، انا متأكد. ما في HP. يتمسخر علي، حطي هذا قدامي. Out of the way! Get out of sight! Here comes another man! What a bore. يعني صدق المفروض احط هذا. ثم حاطين لي ولا heal. You shall regret your existence. Heal heal. اوف. اح. Best thing about humans is that we never give. اوه، خدشت ايده. It's about time I landed something. Weak mortal. Demon power does not course through your veins, yet you try. How dare you strike me? عصب. You will regret being born useless and human. I will show you your worst nightmares. I will give you despair and death. Scatter like dust. You worthless piece of scum. Run while you can. اح. Nowhere to go. اوف، اظني مفروض اموت. Merely human. Petulant mortal flesh. Cursed the moment you were brought into this world. دانتي، صح؟ Who dares interfere? اوف. What creature stands against a king? Is that a demon? يتمون ينقذوني. شو السالفة؟ حرام انه مش اسهل mission. يأشرون تلعب. You could have at least knocked, Morrison. Yeah, I could have. I got some good news and some bad news. Pick your poison. Which you want to hear first? Just speak. Bad news it is. Lady Patty's feathers are all ruffled. See, she wants to invite you to her birthday party, but your phone is disconnected. You're a smart one, Morrison. You notice the electric and water out too? I expected nothing less. So what's the good news? Oh, أمن عرفته I حتى في got الأنمي ما عنده فلوس. cash up front. Cash up front. This I like. The water needs turning on and those toilets need flushing. Water, gas, and power. Coming out of your cut. You're a real agency now. Devil may cry. Dante! Dante! Do you have any idea how many times I've tried to call? Like a zillion! Oh my god, tonight's my birthday party! Yeah, I'm turning 18! Not a little kid! Okay, Morrison. I'll take you up on that gig, but only if you can get me out of that hellish birthday party. Consider your RSVP declined. Meet your new client. Listen, I'm going to find Lady and Trish. Bring him in on this. What? Come on! You don't think I can handle this gig on my own? It's a big job. Big job, Dante. You're going to need the help. So, what's your name? I have no name. I am but 2 days old. Just kidding. You can call me V. Okay, V. Why don't you tell me everything about this job? A powerful demon is about to resurrect, and we need your help, Dante. Now that's a familiar tune. Do you have any idea how many times I've heard that exact same line? This is special. Special? Okay. So what's so special about this one? This demon is your reason. Your reason for fighting. This demon got a name? ايه المهمة التاسعة شكلها راح تكون طر. فيديو القادم ان شاء الله.